حقيقية لوحش البحر ذي اليد. لا أصدق ذلك. إذن قصة بين هاند ميريس مونستر وإلكران ماخر حقيقية. أي قصة عن وحش البحر ذي الأيدي تقصد؟ القتال بين هانس سايتر وإلكران ماخر. حديث يوتيوب كله؟ بالضبط، وسأخبركم الآن كيف حدث ذلك. في أحد الأيام شوهد وحش البحر اليدوي وإلكران ماخر في الحياة الواقعية قبالة ساحل ما. بالصدفة رآهم بعض الأشخاص الذين كانوا يصورون فيديوهات حية لوسائل التواصل. انتشرت اللقطات بسرعة جنونية. بعد قليل ظهر إلكران ماخر الذي لم يكن معروفا إلا من الأساطير القديمة. أمام الكاميرات اصطدم الكائنان البحريان العملاقان ببعضهما. كان الماء يموج وملايين البشر تابعوا النزال على الإنترنت بعد نزال قوي لكن قصير. اختفيا في الأعماق عائدين إلى العالم الذي أتيا منه. لكن المقاطع انتشرت بسرعة وجعلت المعركة من أحدث أساطير البحر على مر العصور. يجب أن نطلق الدرون فوراً لمتابعة هذه المعركة. أريد بشدة أن أعرف من سيفوز، وحش البحر ذو اليد أو إلكان مها. لذلك فليختر الجميع قائداً لنخوض المعركة معاً. أنا أطلق الدرون في 3 2 1. نحن الآن هنا عند البحيرة حيث تم تصوير المعركة بين إلكان ماها ووحش البحر اليدوي. الناس هنا صوروا الوحشين مباشرة على البحيرة. أنا متشوق. أتمنى أن نجد نحن الاثنان معكم هناك القتال الحقيقي هاند ميريس مونستر ضد إلكان مايا. نأمل ألا نتأخر ونتمكن بالدرون من رؤية كل شيء في البحيرة. ترون حجم البحيرة يتسعان بالتأكيد لوحشين عملاقين. هناك إلكان ماها ووحش هانسي يمكنكم رؤيتهما. وحش هانسي وإلكان ماها يتقاتلان. ترونه الآن مباشرة على دروننا يتقاتلون، لكن من سيفوز؟ لا أعرف. الناس اختفوا. ضع إعجابا الآن بالتأكيد. لقد رأيتموه كلاهما في هذه البحيرة. إذن وصلنا للمكان الصحيح بالدرون. يجب أن نصور هذه البحيرة بالكامل بالدرون. هذا ما سنفعله بكم الآن. لا تطفئوا يا أصدقاء. انظروا إلى الأسفل كم هو مخيف. هذا يبدو رصيفا. يا إلهي يوجد طفلان يلوحون حتى لكاميرتنا. ماذا يحدث هناك؟ وحشان يتقاتلان الآن. لا أعرف. فلنقرب الدرون أكثر من الأطفال. أكيد يريدون أن يخبرونا شيئا. بلى، يريدون الكلام. ينظرون مباشرة إلى درون الكاميرا. لايك لهذين الشجاعين المتسلقين. يركضون على الرصيف مباشرة في البحيرة. هم لا يعلمون أن هناك إلكران ماها وآكل الأيدي. يجب أن يغادروا المكان فورا. هل يمكننا تحذيرهم؟ الناس يشيرون إلى لافتتك. معك حق. انظروا إلى هذا مكتوب سيتر وإلكان ماها في البحيرة. تحذير. لا، هذا غير موجود. بالضبط حيث نحن. هانسي مونستر وإلكان ماها بالضبط هناك. ما زالوا يشيرون إليه. متشوق. سأصعد أعلى. لعلنا نراهما. هناك إلكان ماها. صحيح، إلكان ماها هناك مع الأطفال. الأطفال يجب أن يرحلوا. حطوا لايك للأطفال. هم أعطونا للتو تلميحا بأن إلكان ماها هنا في البحيرة. الآن ينقصنا وحش الهانسي. إن كان موجودا أيضا فالأطفال محقون تماما. هل لاحظت شيئا بالخارج؟ كان إلكان ماها وحده هنا للتو. لم يكن لوحش البحر اليدوي أي أثر. هل تخبرني أن إلكان ماها فاز بالمعركة ضد وحش هانسي؟ أعتقد ذلك. رأيت إلكان ماها فقط. ألم تروه أنتم أيضا؟ لا يمكن هذا. بهذا يجب أن يحسم القتال. سأواصل الطيران وانظروا كم هو قذر سطح الماء. لم أعد أرى الماء من خلال الدرون. كل شيء مليء بالنباتات. البحيرة كلها صفراء تماما وممتلئة بالنفاذ. هذا وحش اليد البحرية. يعني كلاهما حيان. طبعا وحش البحر اختبأ فقط هناك بين النباتات. لقد رأيتم اليد تخرج من الماء يا قوم. هذا يعني أن إلكان ماها ووحش البحر اليدوي لا يزالان هنا. كلاهما قاتل وكلاهما انسحب، لكن في نفس البحيرة. لا تطفئوا أصدقائي. هذه دروننا. نرتفع الآن قليلا. يجب أن نرى من سيفوز. الجيد هو أن الوحشين ما زالا بنفس البحيرة لكنهما اختبئا. هذا يعني أن القتال التالي قد يبدأ قريبا. أنا متشوق فلا تغادر. هناك شيء. ما هذا هناك؟ مين كان؟ لم يكن إلكان ماها. دعني أعيد. من كان ذلك؟ لم يكن ذلك إلكان ماها ولا هانسي مونستر. لا أعرف مكان. هناك. أوه لا. إلكان ماها يقاتل وحوش البحر اليدوية وهانسي مونستر يفوز. وحش البحر اليدوي قد هزم إلكان ماها. ظننت أن إلكان ماها هو أقوى وأشرس سمكة في العالم.
لكن من كانت هذه الشخصية قبلا؟ هل كنت وحشا آخر؟ أنا أعرف من كان الفاعل. لم يتبقى سوى واحد، إنه بلوب. لابد أنه كان بلوب. أعد اللقطة، كان مجرد جزء صغير يا أصدقاء. من كان هذا؟ لا يعقل. لكن الآن هانسي مونستر فاز على إلكان ماها في القتال. سأصعد أعلى قليلا لأرى إن كان بإمكاننا رؤية شيء من فوق. هل يوجد هنا وحش بحر يدوي؟ هل خسر إلكان ماها المعركة حقا؟ إذن البحيرة ستكون الآن لوحش البحر اليدوي. لست متأكدا يا رفاق، أو أن إلكان ماها عاد للاختفاء. لقد وضعت كل ثقتي في إلكان ماها، إنه أقوى سمكة في العالم. لكن لا، وحش البحر اليدوي فاز بالقتال. ولكن أين ذهب الناس الآن؟ أين الوحش؟ لا، ها هي اليد، إنها تطل من الماء مجددا. هذا يعني أن وحش البحر اليدوي لا يزال هنا بالبحيرة. إذا ضعوا إعجابي الآن. أنتم على حق يا أصدقاء، إلكان ماها الخاص بي هزم على يد وحش البحر الكفي. لم نرى الآن سوى وحش البحر الكفي، وليس إلكان ماها. رومي ينادينا الآن. لا، رومي يتصل. شغله فورا. أريد أن أعرف ما يقوله رومي. تمام، مرحبا يا رومي، كيف حالك؟ أنا في طريقي للجزيرة المهجورة، حيث يتجه وحش اليد البحري الآن. حلقوا بدرونكم هناك أيضا. امسحوا الساحل والأقواس الصخرية والضباب الكثيف فوق الماء عند الجزيرة بحيرة. إذا كان الوحش يتواجد هناك حقا، فقد تظهر الدرون حركات لا أراها من هنا. انتبهوا بشكل خاص لحافة البحيرة. هناك يقال إن النشاط في أوجه حسب تقارير قديمة، وتفحصوا أي حركة أمواج غير عادية مهما بدت صغيرة. الأمواج تضرب بشكل أكثر اضطرابا، وكأن شيئا ما يدور تحت السطح. سأتقدم أكثر، أقرب إلى الشاطئ، أقرب إلى ما يكمن هناك في الأسفل. رومي أغلقت الخط، هل سمعتم؟ هي الآن في طريقها للجزيرة المهجورة وتريد قتال وحوش البحر اليدوية. ماذا ننتظر؟ كلنا نريد رؤية القتال. يجب أن نبدأ الدرون فورا. نفعلها. ضعوا إعجاب الآخر. شاهدوا هذا الفيديو للنهاية. رومي يحتاج مساعدتك الآن. رومي يقاتل الآن وحوش البحر اليدوي مباشرة. وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج. لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر. لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري. ونأمل أن نجده أيضا. لكن البحيرة كبيرة جدا. هناك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أراه. وهناك اثنان آخران، لكن هذا ليس رومي. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي. هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون، إنها رومي حقا. هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في السماء وتبحث عن وحش البحيرة. لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر. لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري. ونأمل أن نجده أيضا. لكن البحيرة كبيرة جدا. هناك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أراه. وهناك اثنان آخران، لكن هذا ليس رومي. يترب أكثر إسزيه. هنا يتساءل من تيكونش. قريب بشدة أن أعرف من هذا. دعنا نرى من هو حقا على هذا القارب. حسنا، إنهما مجرد سائحين يهربان. إنهما خائفان. انظر، إنها تذهب اتجاه واحد فقط. أنت تراها. إنهم يهربون، يركضون، يسبحون بعيدا ويجدفون بسرعة فائقة. يريدون بلوغ الشاطئ. يريدون مغادرة البحيرة. طبعا خائفون من وحش اليد البحر. كنت أخاف أيضا لو كان هناك وحش يد بحري عملاق في البحيرة. لكن أين هو وحش اليد البحري؟ هناك. أنتم ترون يا جماعة، هذا وحش اليد البحيري. يمكنكم رؤية اليد، وهذا الجسم اللزج الذي يشبه الدودة. إذا نحن بالتأكيد في البحيرة الصحيحة. لكن السؤال هو، أين ذهبت رومي بلوح للتزلج؟ لا أعرف. على أي حال، وحش اليد البحري غاص، إنه تحت سطح الماء. لكننا نبحث عن رومي. كانت للتو على البحيرة الكبيرة بلوح التزلج واختفت. ماذا لو حدث شيء لرومي؟ ماذا لو ابتلع وحش البحيرة رومي؟ لا أريد سماع ذلك على الإطلاق. وأنت تعلم أن رومي قوية جدا. إنها لا تخاف من هذا الوحش. ضعوا إعجابا لرومي. أنتم تعرفون، أنتم تستطيعون. لكن أين ذهب الوحش حقا الآن؟ لا يمكن أن يكون قد اختفى هكذا ببساطة. انظروا لأسفل، مركب الشراعي. يمكنكم رؤية الشراع الأحمر. باللون الأحمر؟ لماذا الشراع أحمر؟
سأقترب أكثر، لعلها رومي، لعلها غيرت قاربها. هذا ممكن بالطبع، مع الرياح قارب شراعك هذا أسرع بكثير. هذه ليست رومي، هؤلاء أيضا أناس يحاولون النجاة. طبعا انظر أين يذهب، يريد اليابسة، فالوحش هناك، يجب أن نطير إلى الخلف. نطير الآن بالاتجاه المعاكس بالضبط حيث غادر الشراعي. نأمل أن نجد هناك أخيرا وحش يد البحر، والآن تعرفون لماذا هذا وحش اليد البحرية، قلت للتو، ها هو وحش اليد البحرية. هل هذا مقرف؟ لكن لا يمكننا فعل الكثير، انظروا كم هو كبير. أولا اليد فقط، ثم هذا الجسد كله، هذه الدودة كلها. أظن طوله 50 مترا، لا أعرف. لا يمكننا بطائرتنا المسيرة بأي حال الطيران تحت الماء. هذه طائرة مسيرة برية مائية، لذلك يجب علينا الآن أن نواصل الطيران ونحذر رومي بأننا رأينا الوحش هناك بالضبط في البحيرة. الآن تفهمون لماذا هذه جزيرة مهجورة. البحيرة كلها محاطة بالجبال سرية بالطبع، ولهذا انسحب وحش اليد البحري إلى هنا. هناك يعيش. فقدنا وحش اليد البحري، لنبحث على الخريطة أين قد يكون لنرى. للأسف خسرنا وحش اليد البحر، لكن لا يزال لدينا مكانان آخران، السفينة الغارقة أو صندوق الكنز السري. لكن لا يمكننا الطيران إلى الأخير إلا عند 10,000 إعجاب، لذا اتركوا إعجابا الآن جميعا حتى نصل إلى 10,000 إعجاب، وسنطير الآن فورا بطائرتنا المسيرة إلى السفينة الغارقة. لقد رأيتم السفينة الغارقة على الخريطة، والبحيرة مليئة بالسفن. نأمل ألا تكون الخريطة علامة سيئة، وأننا لن نرى الآن سفينة غارقة محطمة حقا. سنحلق معكم الآن فوق المنطقة بأكملها، وخاصة الشاطئ. ترون ذلك، هنا شاطئ ومياه جنبا إلى جنب. هل تظن أن رومي سيكون هناك؟ لا يمكننا معرفة ذلك إلا بمشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية والضغط على زر الإعجاب. ألا تودون أن تعرفوا؟ لا، رومي وسيهان مونستر يتقاتلان لأول مرة. تشاهدون هذا مباشرة هنا يا جماعة. رومي تحاول هزيمة وحش اليد البحري، وترون مدى قوة رومي. لديها فرصة جيدة جدا. وحش اليد البحري غطس تحت الماء، رومي ليس لديها فرصة وهو تحت الماء. بالطبع. لماذا؟ رومي ربما تستطيع حبس أنفاسها لدقيقة أو دقيقتين مثلنا، لكنكم رأيتم وحش اليد البحري تلقى ضربات قوية من رومي. يا جماعة، الكل يضع إعجابا الآن لرومي. إنها مقاتلتنا، فتاتنا المفضلة، شخصيتنا المفضلة. أنا أطير الآن لأعلى لكي نحصل على رؤية أفضل، لكنني لم أعد أرى وحش اليد البحري. أين ذهب الوحش الآن فجأة؟ لكنكم ترون كم الماء قذر. في كل مرة كان وحش اليد البحري موجودا بالطبع، لكن علينا فقط أن نبحث عن وحش يد بحرية. نعم بالطبع، لكن يكفي أن تطل اليد من الماء، عندها سنعرف فورا. وأنتم أيضا ستعرفون الآن أن وحش اليد البحري بأكمله تحتها. انظروا، بعض الناس يجلسون تحت الأشجار يبحثون عن الظل من وحش البحيرة اليدوي. ربما لا يعلمون أن وحش البحيرة اليدوي موجود الآن تحديدا في هذه البحيرة عند السفينة الغارقة. انظروا هنا، يمكنكم أن تروا الآن يا رفاق. ها هي السفينة، ترونها؟ سنطير الآن إلى السفينة، لكنها لم تغرق بعد. إنه ليس مجرد سفينة، بل هما حتى سفينتان، وهم طوال للغاية. السفينة تستطيع بالتأكيد هزيمة وحوش البحر، لكن الجيد هو أن السفن لا تزال تبحر في البحيرة. الحمد لله يا جماعة، اتركوا إعجابا كبيرا. سنطير الآن. يهاجم السفينة. لا أصدق ذلك، اليد تهاجم السفينة والسفينة تغرق. بالطبع دمرت السفينة ببساطة على يد وحش البحر. لقد رأيتم مدى قوته، ولهذا السبب أيضا السفينة الغارقة على خريطتنا، وكنت أظن أن هذا مجرد علامة سيئة، لكنكم رأيتم الآن مباشرة وحش البحر اليدوي دمر سفينة كبيرة كاملة. هناك سفينة أخرى أمامكم، هل ترونها؟ إنها على الشاطئ ورمادية بالكامل، ولكنه لم يدمر بعد، إنه لا يزال كاملا وسليما. سأطير إلى هناك، فهي تبدو مهجورة كسفينة أشباح. هل تعتقد أن الناس غادروا السفينة بسرعة كبيرة لأنهم رأوا للتو كيف دمر وحش البحر سفينة؟ بالطبع سأغادر ذاك فورا. أيضا السفينة الثانية يمكنها تدمير وحش اليد البحري أيضا، لكن ربما اختبأت رومي على متن السفينة. سأحلق فوق السطح كله. ترون الطابق العلوي من السفينة، لا يوجد أحد. لا يوجد أحد على متن السفينة، لقد فروا جميعا. هرب. أنا الآن أتفقد السفينة ببطء، لكن لا أرى شيئا. لا يوجد أحد حقا. أتمنى أن ميكتي وحش البحر الآن. السفينة اسمها أوشيانر مثل المحيط، مع أنها في نهر أو في بحيرة. سنعود يا أصدقاء، يجب أن نعود إلى اليابسة.
هناك قاتلت رومي وحش البحر اليدوي، ولكننا للأسف فقدنا رومي. ربما لا تزال على اليابسة. ها هي سفينة أخرى وهي لا تزال تبحر. لا، لقد نجت. السفينة ما زالت تواصل الإبحار، لكن لا يمكننا فعل شيء. ماذا لو هاجم وحش اليد البحري السفينة مرة أخرى؟ فقط شخص واحد لديه فرصة ضد وحش اليد البحري، وهذا هو رومي. كلنا نعلم أن رومي أقوى من وحش اليد البحري، لكني لا أجده. لم أعد أجد رومي أيضا. دعنا نعود إلى الخريطة. لدينا أماكن أخرى يمكننا الطيران إليها. هل تعتقد أن رومي هرب بعد القتال؟ دعنا نرى. وحش اليد البحري دمر سفينة للتو، وقد رأيتموه بأنفسكم. سنطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة إلى هذا المنارة. من هذا المنار نرى البحيرة كلها. يجب أن ننقذ رومي ونهزم وحش اليد البحري. سنطلق الدرون في 3 2 1. نحن الآن عند المنار في منتصف البحيرة. يمكننا الآن فقط أن نأمل أن تكون رومي هناك ووحش اليد البحري. هل تلاحظون شيئا؟ الماء أخضر سام بالكامل. هذا ليس مؤشرا جيدا، بل هو علامة على أن وحش البحيرة موجود هنا الآن بالذات. لنحلق فوق البحيرة معكم ونبحث عن وحش اليد البحري. البحيرة خضراء مثل ليه هو ده؟ هو وحش اليد البحري. ليه؟ حقا؟ ماذا يفعل؟ لا أعرف. يختفي مجددا. أصدقائي، ترون بأنفسكم وحش البحر يفعل ما يشاء. مع أن البحيرة خضراء مثل البطيخ، يغوص وحش اليد البحري ببساطة. أين رومي؟ ما أعرف أين رومي، لكني لاحظت أن وحش اليد البحري بدأ يخاف منا ببطء. صحيح، أنت محق. إنه يهرب في كل مرة من بحيرة كبيرة إلى بحيرة صغيرة، والآن إلى أصغر بحيرة، وفي كل مرة نرى فيها وحش اليد البحري يغوص ويغوص أسرع بكثير. ما كنا في المرة الماضية دمرت سفينة كاملة، الآن نراها وقد اختفت. هذا بفضلكم، لأنكم أعطيتم إعجابات كثيرة، وبهذا تساعدون رومي أيضا. والخبر الجيد هو أننا معكم ومع رومي لدينا فرصة لهزيمة وحش البحر الشرير هذا. انظر تماما. سأطير إلى آخر البحيرة. ربما يختبئ رومي على اليابسة. أو أن وحش البحيرة كان فخا، لكننا نقترب بالدرون من النهر. انظروا، يا مقعد وحيد على ضفة البحيرة. سايسيبوز، هذا يدعو للجلوس عليه. ترون الآن لون البحيرة أيضا. هذا عمد سبي سمنفة. البحيرة خضراء سامة حقا، بس هناك يسكن وحش البحيرة اليدوي. لقد أطلق وحش البحيرة اليدوي مواد كيميائية حقا، لكن هل تظن أن هناك أحدا في هذا الخليج عند هذا الشاطئ؟ ربما على الجانب الآخر. ربما نطير إلى الجانب الآخر من البحيرة. هذه فكرة جيدة جدا. دعنا نطير بحذر بالدرون إلى الجانب الآخر. لا تغلقوا. شاهدوا الفيديو كاملا من فضلكم، وأعيدوا تشغيله. شاهدوه 4 أو 5 مرات. لأن الآن من المهم جدا أن ننقذ رومي، لأننا لم نرى رومي حتى الآن. أين ذهبت؟ هي رومي وهي تقاتل ضد السهام، لكنها تخسر. لماذا تخسر الآن؟ إنها تخسر أمام وحوش بحرية بأياد، وكنت أظن دائما أن رومي هي الأقوى في العالم. ترون يا أصدقاء، طائرتنا تسقط. لا، هذا مستحيل. رومي، سننقذك. يجب أن نذهب لرومي وننقذها. نحن نلعب الآن لعبة تخمين وحش البحر من كويز بليتز. أمامنا 3 ثوان للتكهن بوحش البحر. وهذا مجرد مستوى سهل. أنا متشوق. بالطبع هذا دلفين. فليبر، أليس هذا دلفينا؟ وهذا صحيح. ياهو، الأول أصبناه. والآن هذا حوت أزرق. متأكد حوت؟ أنا بالتأكيد حوت أزرق. حوت أزرق، كنت محقا. إنه بالفعل حوت أزرق. تفضلوا خمنوا الحيوان. ما هذا؟ سمك ذهب. أظن أيضا. البعض لديهم في الحوض. هذا صحيح، سمكة ذهب، لكنها لا تعيش في البحر بعد. لقد خمنا 3 أسماك صحيحة. هذا قرش أبيض. قرش على الأكيد. القرش الأبيض، أترونه؟ صحيح، بل هو قرش أبيض كبير تحديدا. إنه حوت. هل أنت متأكد؟ إنه أوركا. أوركا. أجل، أصبنا في النهاية، لكنها كانت قريبة جدا. فيما ترون مدى السرعة هنا، هذه طبعا قنديل بحر. ترى لأنها شفافة كقنديل البحر. حسنا، كل شيء تمام. هذا ممتع جدا. وكل هذا من صندوق الغموض. هذا شفنين. لا بد راي. لماذا؟ لأنه رقيق جدا وكبير جدا. ترون، هذا شفنين البحر. هل أصبتم كل شيء بالفعل؟ هذا سرطان. طبعا. لماذا؟ إنها تزحف على الأرض. جونها الكراب، طبعا بمخلبيها الاثنين من سبونج بوب. هذا أنا لا أعرف. جراد بحر. هل أنت متأكد؟ جراد بحر. نعم. حدث في آخر لحظة. بالتأكيد جراد بحر. أوه لا، إنه روبيان. طبعا هذا يؤكل أيضا، صح؟ الجمبري. لذيذ. صدقت، إنه جمبري صغير من لونه البرتقالي. نجم بحر بسيط، لكن هذا مستوى سهل. صطدناه اليوم بالفعل. أيتموه نجمعت. نعم بالطبع. ما هذا الذي أراه؟ أخطبوط؟ متأكد؟ بالطبع حبار. دائما يبخ هذا الحبر. يا رب ما مسكناه.
أعرف ذلك، هذا بطريق. كان سهل جدا يا جماعة، بس شوفوا السرعة. لكن البطريق لا يسبح أبدا. لا يجيد السباحة. أوه لا، أوه هذا تمساح. بس بومبادينو كروكوديلو. لكن هذا ليس وحش بحر. لا يزال في الماء. أنت محق. حسنا، سلحفاة. بالتأكيد السلاحف. نينجا تيرتلز. لا، هذه سلحفاة بحرية عادية. ترون الأمر مستمر. حسنا، هذا ماذا؟ مقمة. أفقمة. هي دائما ترقص الفقمة، هو يرقص رقصة رائعة. معك حق، ها هي الفقمة حقا. الفقمة. ما هذا؟ لا أعرف. فقمة كبيرة؟ هذه فقمة ضخمة. لا، سمكة شيطان البحر. بقرة بحر. طبعا من العصر الجليدي. تمام، هذه صدفة. هذه صدفة بداخلها لؤلؤة. لا. طبعا. لم أكن أعرف ما هذا. ماذا؟ ما هذا؟ هذا سمك طائر، الكل يعرف. عندما يسير القارب يطير دائما فوق الماء. له أجنحة. ونعم، هناك أسماك تستطيع الطيران. شارة السباحة الأولى تحصل عليها عندما تسبح لأول مرة. على الأقل هنا عندنا حصان بحر. البحث عن نيمو، البحث عن نيمو، أو البحث عن دوري. هذا هو البحث عن نيمو، سمكة المهرج. بكل بساطة الكل يعرف ذلك. بالتأكيد. واو، هذا لخمة. لحظة، متأكد؟ هذا ثعبان في الماء. هذا ثعبان بحري. ألم أقل لك ذلك؟ أفعى. تمام، هذا أيضا قرش. لكن أي؟ لا أعرف. الأمبوشاي. بالطبع، هذا قرش الشعاب ذو الزعنف السوداء. ألا تراها أيضا في الزعنف؟ نعرف أن عندهم منقار هائل. مين هذا بليكان؟ هذا حقا بيجعا. يمكن التدوين أيضا. أتمنى أن تكونوا قد أصبتم حتى الآن. ما هذا؟ محارة. يمكن أكلها أيضا. طعمها مالح قليلا. يأكله البعض. كراكن. لا، هذا كراكن. كنا نعرف لأنه جاء من صندوق الغموض. هذا كراكن. فزنا. أيضا يمكن الآن أن ننتقل إلى لنذهب إلى صندوق للغموض. لقد اجتزنا الاختبار. لذلك سنفتح الآن معكم صندوق للغموض آكل البحر. ولا تنسوا، لا يزال لدينا صندوق للدم المغلق. نحتاج إلى إعجاب حتى نتمكن من إزالة للقفل. مجرد إعجاب واحد، لكنني أريد بشدة أن أعرف ما بداخل صندوق الغموض هذا من بلوب. أنا متحمس جدا لمعرفة ما بداخل صندوق الغموض الأخير هذا من سي إيتر. ماذا تنتظر؟ إذا افتحها. هذه طائرتنا المسيرة، انظروا إليها. وعلى هذه الطائرة المسيرة يوجد إلكان ماها ووحش هندسي. هل تعلم ماذا يعني هذا؟ علينا الآن إطلاق الطائرة المسيرة ومراقبة وحش البحر اليدوي وإلكان ماها لكي نعيش المعركة مباشرة معكم جميعا. هيا بنا، نحن الآن نبحث عن آكل البحر وأنتم ترون البحيرة هنا بالفعل. نحتاج مساعدتكم. إذا لاحظتم شيئا ضعوا إعجابا واكتبوا في التعليقات. ما هذا؟ لقد وصلنا إلى الإعجاب الواحد. انتظر، لقد حصلنا على إعجاب. أتعلم ماذا يعني هذا؟ يمكننا الآن فتح الصندوق بلوب الغامض المغلق. ماذا ننتظر بعد؟ القفل مفتوح. لقد نجحنا، شكرا جزيلا لكم. يمكننا أخيرا فتح صندوق بلوب الغامض بفضل مساعدتكم. أنا متشوق جدا لما فيه. في 3، 2، 1.